السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم غندير اللحيمه تفور في الكسكاس. نبداو مع المقادير. عندي هنايا شوية د الابزار، شوية التحميره، الكمون، سكينجبير، الخرقوم اللي هو الكركم، شوية د الملح. نضرب في القامة غنزيد عليهم هنايا القزبر ومعدنوس شوية. عندي هنا واحد الفص ديال الثوم غادي نحكها. عندي هنا واحد شوية ديال البصله شلطتها. عندي هنا واحد شوية ديال زيت المائدة. غنزيد واحد شوية ديال الماء. صافي دابا كنشرمل اللحيمه ديالي، نخلي ديك القامة مزيان. دابا البنات كملت هنا اللحيمه، لبستها كاملة بديك التشرموله. هنايا عندي بطاطا وخيزو غادي نشرملهم حتى هما، غندوزهم كاع في ديك القامة اللي بقات ليا. غنزيد عليهم هاد البصله ومطيشه. دابا البنات جبت الكسكاس ديالي، غادي نفرش هذيك خيزو اللي قطعت هي والبصله، غادي نديرها من التحت عاد باش نحط عليها اللحيمه. دابا غادي نحط اللحيمه فوق هذيك البصله وديك خيزو اللي قطعت. دابا غادي نستف البطاطا. صافي هنا البنات ساليت، درت الخضرة ديالي كاملة ودرت واحد الفلفله الحارة باش كتنسم، كتعطي واحد الريحة زويونه. المهم انا غندير هذا الشيء يطيب وبقاو معايا تتشوفوا الشكل النهائي. صافي البنات درت هنايا اللحيمه ديالي والخضره كتفور، سديت عليها. صافي نخليها حتى طيب وبقاو معايا تتشوفوا الشكل النهائي. المهم البنات هاهي اللحيمه والخضره اللي فورت اللي شاركت معكم البنات. شوفوا كي كيجي صراحة هاد الريحة عطية منه حتى هادشي باقي سخون البنات. الله كيحطيتو دابا قاديتو في الطبسيل مع ديك الخضرة وديك الفلفله حتى هي كتعطي واحد الريحة هائلة. كنقدموا لكم بالصحة والراحة، وما تنساوش لي لايك، وتنقول لكم بسلامه عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله.